Bonsoir à tous. في الفيديو هذه تو باش نعملو l'account ring نتاعنا ونبدو بشوي بشوي. Donc باش نحلو nos contrôleurs. Clear. نبداو باش نمشو بال dossier. سامحوني سيدي. به Swift Ring Builder account كانت في قناة حنبعل وتوا تخدم في قناة خليجية وقناة عربية ومعرسة وربي هناها، وهي من أحسن من أجمل وأحسن وأطيب وأرقى نساء اللي عرفتهم في حياتي. لو كان ما جيتش عرفتها في العمر هذاك وأنا صغير راني عرست بها وراني خذيتها من نساء اللي ندمت أني فشلت معها. المرة هذه مع فنانة. كانت علاقة نظيفة. الحكاية شنو نظيفة؟ الحكاية بدات في أسانسور. مع شكون هذيا الأسانسور؟ احكي لنا أنت سمير شنو حكايتك في الأسانسور مع الفنانة المعروفة؟ شنو أسانسور؟ الناس يفهموا بالغلط. وفهمنا. الطابق الثالث والطابق الرابع. الحكاية فيها طوابق؟ نخرف واحد. خرف واحد. صحيح كانت عندي علاقة من نوع ما، شنو هو الاسانسور؟ شنو علاقة؟ طلعت مع الاسانسور وهبطنا صحيح. العلاقة بدات في الاسانسور، كيفاش العلاقة؟ احكي لنا كيفاش العلاقة بدات في الاسانسور. يبالي العلاقات تبدا في قهوة، في مطعم، في سهرية. سبحان الله، ساعات ال coup de foudre يصير في اسانسور. واضح واضح طبعا يصير. واضح. شنو تحب تردها إيحاءات أخرى؟ هاني كنت صريح لأول مرة، كنت صريح في حياتي الخاصة. ما تطولش برشا من فضلك، خاطر كنت كريم معاه لازم تسخفني ويلزمك تخدم على روحك. سخفك؟ اي، خاطر اللي يخدم الخدمة هذه يسخفني أنا، يقتات من الفضائح والأسرار والأعراض و أنا نعشق أسرار الفضائح، خاصة فضائح سمير الوافي. مرحبا أهلا وسهلا. توا لا سميتنا لا فنانة لا إعلامية، سمينا على الأقل ممثلة. من بعد نتاع الوحدة الثانية. بشكل درامي، خاطر حكيت المقربين منها اللي انت سمير الوافي منحرف نرجسي. ممثلة ما فماش ممثلة، لا ما فماش. احكينا على الأقل على من خارج الوسط الفني، ما زالت القائمة تطول. احكينا عن خطيبة المهووسة والفضايح في ال restaurant في الدار، وين ما تمشي انت تلقاهم. حتى كي تهبط story تعرفك وين تخلط عليك. شنو الحكاية؟ لا، ما هذا موضوع ما نحبش نحكي فيه. علاه ما تحبش تحكي فيه؟ ما نحبش نحكي فيه، هذا موضوع خاص جدا، وأنا عمري هادي عمري في حياتي ما جيت، هاك تعرفني والناس تعرفني، عمري ما جيت حكيت على علاقة فيها طرف آخر، امرأة مسيت لها من عرضها ولا جبت لها عرضها ولا شرفها، لا هذا مش لا عرض لا شرف، معناتها ما نحبش. هذه كل امرأة عندها عائلة وعندها أخوه وعندها أبوه، اليوم نجي أنا حق نجي نحكي على ماناش نسميوها، نحن باش نحكيو على حالة. حالة شنو؟ حالة خطيبة مهووسة حسب كلامه هو. تبع فيك وعلاقة حب مرضي. أنا خطبت مرتين، مرة عرست ومرة مرتين في حياتي، مرة عرست ومرة ما قصيت، خطيبة سابقة. Donc معروفة شكون يقصد، معناها واضح. أنا ما نجمش نحكي الموضوع هذايا، لأنه موضوع كبير وموضوع يقلقني برشا ويحرجني برشا، موضوع معناها يتسبب لي في معاناة في حياتي. معناتها نعتبرها علاقة toxique وانتهت، وعلاقاتي الكل انتهت بسلام الكل. علاقاتي برشا ولا شوية، كأي راجل في العمر هذايا عنده علاقات في حياته، فما علاقات حتى كي توفى برقي وباحترام. عمره ما عبد خرج، حتى زوجتي السابقة ربي هناها واللي هي عرست، كانت نهايتي معاها نهاية. برشا اخلاق، برشا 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 اصاله. بعد ال account builder باش نصنعو تستغل علاقتها بيه وتحب تشهر بيه وتجرحه، وهو ما ينجمش يتكلم يدافع رجوليا، خاطر ما يحبش يمسها، ما يحبش يمسلها عرضها، ما يحبش يمسلها عائلتها، ويخاف لانه يجي يتكلم تتمس المراة هذه، رغم انه مظلوم يتحمل الظلم وينجم يكون فما تجريح ويتحمل التجريح ويسكت والناس تبدا تشهر بيه. سمير اسمح لي، ثم قضاء، شوف ثم قضاء يفصل في الامور هذيا، وفما شواهد، ولازم نهار تظهر الحقيقة. سمير انا ما جيتش يوم، انت تعرف اللي احنا مبرمجين الحلقة هذه من وقتاش؟ قول بصراحة. من مارس. من مارس، voilà، من مارس. مارس افريل، مارس افريل. وقتها قلت لك كي باش نجي، قلت لك راني خارج، voilà، قلت لك باش نخرج من التاسع. صحيح، تذكرت. قلت راني باش نجيب حداك. باش نجيب حداك، حضر روحك. كنت باش نجيك اخر الموسم، كنت باش نجيك اخر الموسم. وسأتكلم. وسأتكلم. باباراتي، نشكرك برشا، لا داعي انك تواصل في الموضوع هذا. وهاني باش نمشي مع سمير باش نربط، باش نربط. خاطر قال حاجات تو بين ايدي القضاء. هذه يا باباراتي ما عادش. هذه في المرة القادمة نحكيو عليها، بعد ما تخرج عن القضاء. إذا كان فما مرة قادمة. نشكرك باباراتي. تحياتي وأشواقي سمير. أهلا وسهلا. سمير خلي نربط، نحن كنا مبرمجين اللقاء تقريبا، حتى طلبت قلت لك راه فما موضوع قاعد نحكي فيه على الانترنت تحبوا نحكيو فيه، قلت لي نفس الكلام اللي انت كانت نعتبرها مقدمه طويلة نوعا ما حول ذلك، لكن اليوم هناك ناس قاعدة تحكم عليك على وسائل التواصل الاجتماعي، ناس قاعدة تجرم فيك، ناس قاعدة تستغل في ذلك. حتى عندي محاكمات خارج القضاء، وهذيك المشكلة. ماذا بينا كنا ننطلق من ما يتداول على وسائل التواصل الاجتماعي اللي اجبرك انت على الرد على. يا مانيش باش نعطيك حاجة كبيرة. نعم، اما خلي ولو اني معناها تظلمت، ولو اني معناها مغالطات، ولو اني وقعت تشهير بيا، ولكن انا مانيش من الناس اللي نستعمل سلطتي الاعلامية ضد الطرف الاخر في حياتي الخاصة، ومانيش من الناس اللي نعمل فيديو باش نشهر بالعباد ولا باش نخرق العلاقة العاطفية اللي كانت لي مع شخص معين. فما ماء وملح، فما عهد، فما قيم، فما اخلاق، والاسمع والبيوت اسرار. كي تدخل عبد تهزو لعائلتك، يدخل داركم ويدخل دارك وتعطيه اسرارك وتعطيه الثقة العمياء الكاملة، ماهوش بالاخلاق وماهوش من الشرف انه من بعد ينتهك هذاك الكل ويمشي يحكي. انا على الاقل نحكي على روحي، ليه تربيتي وليه اخلاقي. قل لي ها وكذا، نقول لك انا نعامل الناس باخلاقي مش باخلاقك. سمير، وتقول لي تفضل. هو معناتها للناس فما ناس ساعات تحل تصنع. تسال انت حر باش تسال. هل سمير فعلا كما روجت هذه الفتاة انك اعتديت عليها بالعنف الشديد؟ انت تعرف جزء كبير، تعرف طلعت نسينا ال container. انا بحكم انك صديق وريتك حاجات، وريتك براهين، ما نحبش نكشفها على خاطر عند القضاء، والموضوع عند القضاء. انا عمري مستحيل نجم نعمل حاجة كيما هكا. واضح؟ فما شهود، فما معناها ناس حاضره، فما الدلائل الكل، البراهين الكل اللي تثبت اللي انا ما عملتش هذايا وعمري ما نعمل، ولا حتى اعتداء لفظي لا، وحتى كلام لا. علاش؟ ما تكلمتش. ربي رضاك والديني يا خويا، ربي برد لي اعصابي وخلاني نتحمل. شوف يا هادي، راهو انا تو هذا تنشر نجم نحكي فيه، مانيش باش نحكي في اللي ما تنشرش، اما اللي تنشر على الاقل نحكي فيه. عبد وقت يجيك للدار ل 11 تاع الليل ولا ل 11 غير ربع، حسيب ل 11 تاع الليل يجيك للدار بعد عرسنا مطولة طيلة اشهر، صحابي شاهدين عليه، عباد ما نعرفهمش في des restaurants بلايص شاهدين عليه، عساسه تاع العمارة تاعي شاهدين عليه ويعرفوا، وقلت لهم قداش مرة ردوا بالكم. بعد يجيك للدار ل 11 تاع الليل، اش معناه؟ نحب نسلك سيدي هذا برك، انت في دارك قاعد على روحك، جاك عبد ل 11 تاع الليل، مرأة جاتك ل 11 تاع الليل، شنو معناه؟ شنو يحب؟ شنو طبيعة العلاقة وقت اللي جاتك؟ انتهت عندها عام 3 شهور. علامتي خطيبتي السابقة انتهت عندها عام 3 شهور بالضبط. وقت اللي جاتني للدار ما عنديش حتى علاقة بها، وحرصت انه، صدقني حرصت انه العلاقة توفى باحترام، باحترام شديد. ما صارش، ما عملتش حتى réaction خايبه، ما زلت على كل شيء وانتهت العلاقه. 11 تاع الليل كنت قاعد في دار، حل livreur تاع بيتزا زاد حليتليش، حل livreur تاع بيتزا، قد طلبت انا بيتزا، جا والراجل شاهد على هذا، حليت الباب انا باش نخلص وناخذ بيتزا، زوز بنات نكسوني كانوا متخبين فين موجودين، قعدت باهي تصدمت، ماهيش اول مرة تصير، ثم شهود على هذا، راه صارت قبل. 11 تاع الليل. 11 تاع الليل. تهديد، باش نفضحك باش نعمل لك وكذا، سكت كلمة لا، عندي شهود على هذا اني سكت. خلصت الراجل، خديت البيتزا على غفلة كي سكرت الباب تسعة تسعة، الباب خاطر مش محلول. تو باش نعملو description copy the account. ورا الباب نسمع في السباب بداري وزاد ثم محاولة. لهنا باش نعملو l'installation، فما فازة باهية apt get apt install open SSL، ونصبهم تاني كيف كيف في هذي وهذي. يا اخي على الاقل استنى القضاء، تو تمشي انت direct ما تسمعش الطرف الثاني اللي هو انا، خاطري راجل خاطر هي امراة، حقوق المراة وتردها حقوقيه، وانا راجل وانا انسان زاد، عندي عائلة، عندي عرض، عندي سمعه، وانا نتمس اكثر خاطري معروف بسهولة التشريع. باش نكوبوها باش نحاول نكونكتي على store 1. شكون يصلح هذا الكل؟ خاصة كي تبدا عندك شهود وعندك تسجيلات وعندك كل شيء وعندك كاميرا بالعمارة. من بعد شنو؟ سألني واحد هز التليفون قال لي سمير شنو الحكاية؟ بعد شوف. نصب ال open. donc شوف خويا، سكروه ماذا بيا سكروه. الحكاية توا عند القضاء، أنا رافع قضية. خلينا نحكي عن القضية تاعي باختصار، أنا رافع قضية، ثم قضية مرفوعة ضدي وقضية رافعها أنا. القضية ننستالو ال OpenSSH. باهي لهنا باش نصبو ال OpenSSH server في الماكينة 3 نتاعنا. من بعد تو من ال contrôle نحب نكونيكتي على هنا @store 1، قال لي are sure to connected، باش نقولو yes. قال لي حط لي ال password نتاع store 1. توا احنا في store 1 نجمو كونكتو. باهي شون which says Swift. Sudo su. Show. هذه لو كنت تلقوا كيفاش طريقة أخرى تخدموا بها راي normal. cd etc swift scp account server باهي. Exit. نرجع ال contrôle نتاعنا clear. باهي نحنا déjà تو في Swift باش نعملو show CSP. لشكون باش نبعثهم؟ باش نبعثهم هذا deux points @store1 etc swift. باهي، نفس الحكاية باش نعملوها في store 2. باهي برشا. من بعد ما كملنا واش قال لي؟ قال لي copier هذي وهذي وهذي في ال etc swift وفرقهم. باهي، من بعد هذا اش فما؟ create هذي create ديستريبيناهم. طيب باش نكملو l'installation تاعنا. Fin d'installation نخدمو كالعادة بال Ubuntu. اش قال لك؟ قال لك ارجع لي لل fichier nano باهي. Curl -o باش نحطها في etc swift. باش نعمل création تاع fichier باش نحطو فيها من بعد ما كملنا هذه باش نكوبو نفس الطريقة اللي كوبيناها قبيلة بلاصة جي زاد هذوما كيما كوبينا ال ring. بعد ما كملنا هذه باش نعملو chown -r root .swift. Swift service باهي، مازلتينا swift init all start. عملنا l'activation. اش مازال لنا توا؟ عملنا finalisation. توا باش نعملو vérification تاعنا ونكونو هكا كملنا ال partie. باهي، باش نخرجو exit démo swift start. كملنا خدمتنا. Merci pour votre attention. مازال فينا ضريبة صغيرة في ال Cinder ونكملو l'OpenStack نتاعنا، وهكا ان شاء الله تكون ال formation تكمل. استنى شوي.